مستشفى الأمم، دكتور سيد الأخرس، وحدة الخصوبة وتأخر الحمل وأطفال الأنابيب والحقن المجهري. ونبدا اولى فقراتنا ويلا نعيشها صح. وللاسف الشديد طبعا احنا عارفين ان في انفلات امني موجود، وفي كتير من الناس ممكن تتعرض لبعض البلطجيه، ممكن تحديدا الفتيات، يعني في خطف الفتيات، في خطف الاطفال. لو بنت ضعيفه او شخص ضعيف وتعرض لاي حد اقوى منه وبسلاح ابيض بطريقه عنيفه تعرض له في الشارع، ازاي تقدر ان هي تدافع عن نفسها؟ ازاي تقدر ان هي تشل حركه اللي قدامها؟ ده اللي هنتعلمه النهارده في يلا نعيشها صح، علشان نقدر ان احنا نقاوم لو في اي مشكله ممكن تحدث لنا اثناء تواجدنا في الشارع. معنا ومع حضراتكم كابتن محمد زينهم الوطواط، ومعاه المتدرب محمد صلاح الدين الجوهري. برحب بحضراتكم واهلا بكم معانا. اهلا بيك يا فندم، ربنا يخليك. عايزين بس نعرف الاول، هل فعلا ممكن لو حد، يعني الناس كتيره تقول لو انا ضعيف تكويني بنياني ضعيف هقدر اقاوم ازاي؟ هي فكر اللعبه ديت ان هي كيفيه استخدام قوه خصمي في التغلب عليه. فهو كل ما كان اقوى كل ما ده كان في مصلحتي انا. وان في اتجاهات للمفاصل، اتجاهات المفاصل ديت بيكون فيها انعدام للقوه. او بيكون مثلا الفرق مثلا نص من 10. انعدام للقوه اللي قدامي، اللي مش ليا انا، للخصم اللي هو بتاعي. بس ده معناه ان انا لازم اعمل تمرينات في البيت مثلا، بحيث ان انا اتدرب ان انا اتصرف في الحاله اللي زي دي. يعني لازم طبعا انت بتمارسي الحركه ديت، بس طبعا مش شرط بتبقى بسلاح. ممكن بعملها مثلا بحاجه مثلا زي قلم مع حد قصادي او كده، بحيث ان انا اقدر اتعود عليها. الفكره كلها ان انا مثلا بيبقى عندي مفصل زي المفصل ده. مفصل الايد كده، ده اتجاه قوه. اتجاه قوه ده لما اجي اضم اي مفصل ضمته، ده اتجاه قوه. عكسه، يعني أنا لو بجيب كده انا بقاوم بايدي كده يبقى انا قوي، انما لو انا بقاوم بايدي كده عكس المفصل ابقى انا ضعيف. يعني لما اعمل ايدي مضمومه كده ده قوي؟ مش، لا، اللي انا اقصده الاتجاه ده انا بدفع فيه فانا قوي. الاتجاه ده بدفع فيه فانا ضعيف. الاتجاه ده بدفع بيه انا قوي. الاتجاه ده انا بتزق عليه انا ضعيف. الكوع ده انا لما اتزق كده عليه انا ضعيف. لما ازق بيه كده انا قوي. يبقى عندنا المنطقه ديت لما اجي ادخل اي مفصل فيها لجوه يبقى ده اتجاه ضعف. يبقى انا كده بخلي اللي قدامي ضعيف. فبمعنى لو انت خصم ماسك لي سلاح، فانا لما بتني ايدك دي، كف ايدك ده لجوه، اصبح في اتجاهك، بسحب كوعك في اتجاهه هو لجوه، انا برضو كده مكمل معاك في اتجاهك اللي لجوه. بجيب ايدك دي برضو الاتجاه بتاعها اللي هو جوه كده. يبقى انت كده لازم دي تميل معايا وتنزل معايا في الارض، يا اما كوعك من هنا بينكسر. مهما كان قوه اللي قدامي، يعني اصل في تكوين ناس عضلات وحاجات كده. ما هو ايا مكان، لان الحته دي ما فيش فيها اصلا اللي هو العضل. يعني في المفصل ده بتاع صباع الايد مثلا، لو انا عملت كده هل ممكن افرد صباعي؟ لا. حضرتك لو انت جربتي وانت هتفردي؟ استحاله، خلاص مش هينفرد. لو انا جيت عملت كده برضو حاجه تانية من ضمن الحاجات، انا ايدي بتكون مضمومه كده. لما تنزل لغايه اخرها، اخر مداها، لو انت حضرتك عملتي كده وكنتي تضمي ما تنضمش. لما تبقي ضغطها كده جايبه 90 درجه، فما تحت اجي اضمها ما تنضمش. لا، مش كده، كده تنضم كده واكون ضاغط عليها. انزل ايديا كلها ما تنضمش لغايه اخرها. فعشان كده حتى لو الخصم ماسك السلاح وايده بتتفرد لغايه تحت، بجيبها لغايه تحت، بيبقى غصب عنه حركه لا اراديه. اي حد في البيت دلوقتي يجربها وهو قاعد، لا خلاص ما ينفعش يقفلها. هو بيبقى ماسك المطوه مثلا او ماسك السلاح، فانا لما بجيب ايده كده لجوه وبعدين بميلها كده لبره، فخلاص تلاشت ان هو يقدر يضم ايده. او هكذا العكس، اصبح تلاش ان هو يقدر يضم ايده. هكذا برضو في الكوع، في ليها اتجاهات في كل حركه، بس طبعا يعني بنقول كل حركه وليها رد فعلها. كل حركه ليها رد فعلها، وكل حركه وليها السرعه بتاعتها.
لازم انا اميز نفسي بالسرعه وبسرعه رد الفعل. وان انا يعني لو كبنت طبعا اول حاجه بنقول ان هي لازم تخلي بالها الايام دي ايام قلق، راكبه عربيتي بقى مقفله بقيه البيبان بتاعتي، ومقفله البيبان بتاعتي كلها كمان. لان في ناس بتحصل تبقى راكبه العربيه بص تلاقي واحد راكب جنبها راح جاي فاتح مطوه، انزلي من العربيه، طبعا بتاخد بعضها وتنزل، لان هي سابت ده غلط. ما تمشيش في مكان مقطوع. الايام دي يعني مش كلنا عارفين الوضع، واكيد ما دي احتياطات عاديه، لكن لا للاسف في ناس بتتعرض بالظبط. بس ايوه في بقى بيحصل بتبقى ساعات في الشارع نفسه، فهو بيستغل ان هي بنت فمش هتقدر تتكلم، فمثلا بيجي يخليها هي ماشيه او في شارع شبه فاضي بس شارع عمومي، وتلاقيها مثلا راح جايه حاطط المطوه هنا وقال لها طلعي مثلا كذا وهاتي كذا وهاتي كذا وهاتي كذا، ان ده بيجوا لي وبيقولوا لي بيحصل معانا كذا. انت في اللحظه ديت بتقولي له حاضر انا هدي لك كل اللي انت عايزه. ايوه. فهو هنا بيدي احساس بالامان. ببتدي اطلع فعلا الحاجه احطها له في ايده ديت واروح جاي ماسك ايده الثانيه دي، يعني بس ما تاذينيش بس ما تاذينيش. اتملكت من ايده ديت ببتدي اعمل الحركات أعمل بقى الحركة بتاعتي. يعني في الاول زي خدعه كده بحيث ان انا هو عموما اجمل شيء ان الانسان اللي قدامك ما يدكش قدرك، بحيث بتبقى انت قادر بعد كده تتعامل معاه. اما بقى اذا كنت انت محترف فلا خلاص مش مشكله. لا هو غالبا البنات ما بتبقاش محترفه أيوة في القصه ديت. عشان كده هو سلاحها كمان الاكتر ان الولد وهو داخل بيبقى مطمن ان هي مش هتقدر تقاوم، مش هتقدر تقاوم. لكن هي بكل بساطه اي حد يعني اي حد جرب حتى الحاجات اللي انا قلت عليها دلوقتي يفهم اللي انا اقصده، لان المفصل اتجاه الضعف بتاعه او الاتجاه الجانبي دوت مفيش فيه مقاومه. يعني لما اعمل كده مفيش فيه مقاومه. انا عايزه ان الكلام ده يبقى عملي عشان نفهم اكتر يعني. يعني ممكن انتوا اتنين كأن اتنين دلوقتي بتحصل كابتن مشكله. محمد صلاح ما شاء الله المدرب بتاعي كمان يعني انا مدرب بس هو يعني كابتن محمد مساعد ومدرب ما شاء الله يعني ما شاء الله. فانا هعمل مع كابتن محمد يعني برضو مش عايز ادي تمارين كتير لان هي في طبعا كذا طعنه للسكينه. في الطعن من اعلى، في الطعن امامي، في جانبي، وفي جانبي من الشمال وفي جانبي من اليمين. يعني هما اتجاهين. طيب خلينا نشوف ده، هنشوف بس تقرير ونرجع بقى حضرتك وكابتن محمد هتتقاتلوا قدامنا دلوقتي ونشوف الدنيا تمشي ازاي. يعني زي الشخص الاضعف يقدر ان هو يتغلب على الشخص الاقوى. هنشوف التقرير ونرجع مع حضراتكم تتابعوا معانا التمرين اللي جاي عشان نقدر فعلا ندافع عن نفسنا. بصراحة بعد الثورة وبعد الانفلات الأمني اللي حاصل ما بقاش فيه أمان نهائي. يعني أنا واحدة من الناس أول ما بركب العربية أول حاجة بنقفلها بنقفل السنتر والإزاز يكاد يكون أصلا ما فيهوش شبر أو أقل من كده مفتوح. المفروض إن إحنا برضو يبقى عندنا شيء من الحكمة في ظل الانفلات الأمني ده. برضو الستات لازم تبقى تتصرف بحكمة شوية. برضو بعد وقت معين المفروض ما ننزلش، لو مثلا راكبه حاجه تقفل السنتر وما تنزلش بعد دور غير لما حاجه تكون قويه. يعني انا اغلبيه صحابي يعني ماشيين بالكتريك اللي هو بيتباع على الرصيفه وكده حمايه لنفسيهم، بس في نفس الوقت مش هو ده اللي يعني اللي هيحمينا. المفروض ان اصلا ما ننزلش من البيت، يعني المغرب يأذن خلاص كل الناس تبقى في بيتها. المفروض اصلا البنات ما تنزلش من البيت غير لما تكون معاها حاجه تدافع بيها عن نفسها. يعني اي ست تشيل سلاح في ايدها او في شنطتها واللي يتعرض لها تذبحه مهما وصل بيها الامر وتقف ما تجريش. دافع عن نفسي. انا لو جاني حد تعرض لي او اخذ شنطتي او عمل حاجه ممكن الحقه واضربه. اصل الست يعني اللي هتقدر تضرب راجل، يعني افرض اتنين دلوقتي طلعوا على واحده ست هتعمل لهم ايه؟ هي يعني ما تحتكش بانها تنزل في وقت متاخر لوحديها بالليل. عودة معاكم مشاهدينا مرة تانية، ونتعلم بقى دلوقتي ازاي نقدر الدفاع عن النفس وتحديدا الشخصية الأضعف، ازاي تقدر تدافع مع حد بنيانه أقوى. نشوف بقى مع حضراتكم تمرين عملي ازاي دلوقتي ممكن يعني لو بنت ضعيفة بنيانها ضعيف تقدر تقاوم بقى في حالة حد ماسك سكينة زي حضرتك كده. اتفضل. كابتن محمد مثلا زي ما بنقول في عدة طعنات بإذن كابتن محمد. في مثلا طعنه بيكون بيضرب كده، في ضرب بيكون بيضرب كده اللي هي سواء دي او سواء دي
او سواء مثلا دي بالظهر. بس لا اللي هي سن طعن كده يعني بيقصد الصدر او بيقصد انه هيضرب في الجسم. معظم الطعنات او معظم البنات بتتثبت كده. فاهم؟ تثبت عند الرقبه. هتثبت عند الرقبه. كابتن محمد انت بس هتحط لي السكينه على رقبتي. كابتن محمد لما بيحط لي السكينه على رقبتي دي هو النصل. النصل دوت هو اللي انا بحاول ابعد نفسي عنه، هو ده المشكله بالنسبه لي. يعني ده هو الحد، انما ديت بالنسبه لي مفيش مشكله. فهي كبنت مثلا كابتن محمد بيقول لي هات لي الحاجه اللي معاك، فانا بطلعها ببتدي اديها له وببتدي اقول له طب ماشي بس يعني ما تاذينيش بالسكينه دي. حضرتك شايفه الايد زي ما احنا ما قلنا المفصل اهو، دي لجوه كده، دي من هنا لجوه كده كده. دي لازم هو هيسكت لي بقى وانا بعمل الحركات دي؟ لا هي دي مش بمزاجه، دي مش بمزاجه، دي من عند الريست من هنا. يعني امسك ايده من هنا يعني انا بمسك ايده من هنا، ما هو انا هنا هنا انا اللي متغلبه. يعني انا اللي هو مش مديني انا مش واخد خوانه بقى، هو خلاص هو فاهم ان هو اقوى مني دلوقتي. انا بمسك ايده من هنا من هنا من جوه كده، ودي من هنا انا ايدين اتنين عند ايد واحده. تمام. بقول طب خلاص يعني انا هديك اللي انت عايزه. ايدي دي بتميل معاه كده لجوه، دي لجوه. لما بميل دي كده كمان ممكن نقربها من الكاميرا شويه حضرتك وريها الكاميرا اكتر. دي من هنا الريست اهو من هنا مال لجوه. دي من عند الكوع هو لازما يميل معايا، لو قرصت سنه لازما يقعد معايا في الارض ولازما دي تنزل من ايده. طبعا بعد كده لما انا مايل بيه كده في الارض فهو وقع مني. يعني حتى كابتن محمد قاوم دي كده خلاص ما فيش فيها. كابتن محمد لما يبقى على الارض انا طبعا في وضع زي ده مثلا الجزمه بتاعتي ليها كعب، الجزمه بتاعتي بروح اخبط في الوش او في الرقبه في المنطقه دي. لما هو بينزل شويه لما هو بينام هو هينام على الارض على طول. يعني بصي حضرتك اهي. ايوه لازم ما فيش فيها لان هي دي مش يعني هو ايا كان حجمه، حتى لو حجم كان الحجم ايا كان الحجم لازم ان هي تيجي على الارض. بصي حضرتك انا بعد كده اطلع بدي كده على وشه بقى كمان ان انا لو فوت كعب رجلي ده من تحت كوعه اكسر دي. طب ازاي دي؟ لا ازاي يعني فوت وهو على الارض؟ هو على الارض اكسر كوعه. تمام. بس هي كل زي ما احنا ما قلنا القصه في المفصل ده من هي دي اللي هتشل حركته في الاول. هي دي المفصل. برضو حاجه تانية زي الطعن من فوق. الطعن من فوق لو انا ده بقى لو هجوم، بس ده طبعا في الغالب ما بيحصلش مع البنات. خلينا ماشي اوكي مع الرجاله. ما هو يعني برضو الرجاله لازم يتحموا برضو مفيش مشكله. لو انا محترف فهمسك قبضه ايده. اضرب كده يا كابتن محمد، فهمسكها كده لان انا اعرف اصطاد ضربه ايده حتى لو هي جايه من الناحيه دي او حتى لو هي جايه من الناحيه دي. اما لو انا مش محترف فبخليه نفسي في الايد ده كده. ده اللي يقابل. اضرب كده يا كابتن، بقابل بدي كده. دي باخدها من هنا كده كوعي على كوعه، تضم دي ابقى انا كده عملت عليه كام ماشي، واقلب دي كده لبره. لازما ينزل معايا. طب خلي بالك لا يتعور. لو ما نزلش معايا كوعي ده برضو يفرقع. يبقى انا عملت تاني نقولها دي تاني. يلا حضرتك هتعمل له اوكي كده. ايوه بس كده. لان الكوع من هنا زي ما احنا بنقول كده هي دي. انا فردت كمشت على ايديه. وما زقوش كده. ازقه على كده. لا انا بزقه على بره. تمام. بس ولو زق ناحيته دي تبقى فيها لا لو انا زقته كده ناحيته هو هيقدر يقاوم. سكينه ممكن هو هيقدر يقاوم. ليه؟ لان هو بيزق بدي فده اتجاه قوه عنده. اما لو انا ماسكه كده حتى كده او حاطط ايدي كده او ماسكه كده وبزق كده فده اتجاه ضعف. طيب لازما دي الطعنه. طيب دي الطعنه لو اللي هي بتبقى من الظهر بقى من الخلف نفس القصه. دي لو هو مثبتني حضرتك تقصدي كده. طيب ماشي. دي لو هو عامل كده اللي انا بعمله ان انا بسحب نفسي لجوه في دراعه. تمام. طب ما يعني لف لنا بالظبط كده. ايوه كده. يعني لو كابتن محمد مثلا انا في واحد انا واقف كده فحد جالي مثلا من ورا فقال لي هات الحاجه اللي معاك. ببتدي انا برضو كالعاده ماشي ومش عارف بخش دي كده وايده نفس الريست برضو اهي. بنفس الطريقه. هي دي طبعا اختلفت في اتجاه المفصل لبره. احنا الاول كنا جايبينها كده. وبرضو يعني بص حضرتك اهم حاجه شايفه اتجاه المفصل. وري لنا الكاميرا. ايوه اهم حاجه اتجاه المفصل ده. يعني سواء حتى لو انا في الاتجاه ده كده فبضرب كده. يعني احنا بنقول اهم حاجه اتجاهات المفاصل. يعني اهي والمصل السكينه او الحد. محمد مثبتني كده
انا بسحب منه كده عشان أأمن نفسي من السلاح ده. بعد كده دي اهي الف الدراع بتاعه. طبعا زي ما احنا بنقول دي ما فيش فيها مقاومه، دي كده خلاص خلص. يعني ساعه ما دي ما جت ما فيش كده خلص. وكل المفصل ما صغر، انا ليه ما امسكوش من الكوع واعمل حركه من الكوع؟ لان كل المفصل ما صغر كل ما كان انا التغلب بتاعي اقوى. وبرده حته اللي هي دي شايفه الايد فتحت ازاي؟ ده تلقائي الايد تفتح. تمام. لما اعمل كده تقع السكينه تقع، هو ما يقدرش يضم ايده. يضم ايدك كده يا كابتن، هي اخرها كده. حتى لو الايدين نفسها بتاعت الانسان اللي بيقاوم ضعيفه مش قويه بصي حضرتك ممكن. هي في اربطه واوتار. هي ديت اخرها. امسك كده يا كابتن. انا مسكت دي، ضمت ايدي كده ضم، هي اخرها كده. انا لو ثبته حتى بصباع ما دام انا جايب ايده في الاتجاه الصح، مهما ما ضم ما يقدرش يضم. هتفتح غصب عنها تفتح. دي لازم تقع. طيب هل في استخدام للمفاصل بتاعت الرجلين في القصه دي برضو؟ يعني ممكن يعني لو ما عرفش يقاوم من فوق بالايدين يبدا بالرجلين؟ يعني انا لو انا ما عرفتش يعني مثلا طبعا، بس يعني دي بقى يبدا البدايه الاول تبقى دي كده. دي بقى دي هنقول ايه، محتاجه ارتباط حركي شويه بين الايد وبين الرجل. يعني انا مثلا لما اكون ماسكه كده فانا وقعت السكينه. طب ادي بس وشك للكاميرا عشان تبان اكتر. انا ماسك كده فانا وقعت السكينه اهي. انا ممكن في نفس اللحظه اللي انا بوقع فيها السكينه اكون بضربه هنا او بضربه هنا. أو يعني هي كده. اضعف منطقه اللي هي بتاعت الركب دي اللي سهل ان هي يقع منها. انا بقصد منطقه قصبه الرجل. اما لو انا بستقصد منطقه الركبه دي اللي يقدر يضربها ولد، مش تقدر تضربها بنت. دي بقى فيها كسر ركبه. تمام. بس انا بفضل لها اللي هي قصبه الرجل. دي اللي انا بفضلها اكتر للبنت. تمام. ودي بقى معاها اللي هي الكسره بتاعت المنطقه دي. طيب جميل. وفي برضو اللي هو ان انا يجي حد بيضربني امامي، اطلع كده يا كابتن محمد امامي، دي الطريقه الاسهل. دي الطريقه الاسهل. وباخد دراعه كده واسحب دي كده، يعني من بره. يعني ده اللي اسمه تغلب قوه خصمي، استخدام قوه خصمي في التغلب عليه. اللي هو ايه؟ كابتن محمد بيضرب بايده دي كده. هو محمد ما حركش جسمه معاه، هو الايدين بس هي المشكله. هو عارف انا بعمل ايه. كابتن محمد عارف انا بعمل ايه. فانا اللي هعمله معاه لان هو ثابت. يعني لو هو رمى نفسه معايا فانا هاخد ايده وهسحبه واجيبه من ظهره. انما لو هو دلوقتي ما رماش نفسه معايا وثابت في رجليه، هو ضرب وانا عملت له ايده كده. تمام اهي نفس الحركات الاولانيه بالظبط. هي دي الاساس بتاعنا اللي هي المفاصل كده. تمام كده احنا بالتالي اتعلمنا شويه الموضوع. بشكر حضراتكم جدا جدا، نورتونا. وبتمنى فعلا ان دي التمرينات دي نحاول ان احنا نتعلمها نتدربها في البيت، بس مش على سلاح ابيض طبعا. يعني نحاول ان احنا نتدربها بقلم باي حاجه، بحيث ان احنا لو لا قدر الله تعرضنا لمشكله نقدر ان احنا نحلها. مره ثانيه بشكر حضراتكم، نورتونا واهلا بيكم. الفقره الجايه هتبقى مع ايمان هتكلمنا عن المخترع الصغير، ونشوف يا ترى يعني الاختراع اللي اتعمل لنا هيكون ايه، وقد ايه فعلا احنا عندنا نوابغ موجودين في مصر ممكن لو شجعناهم نقدر نوصل فعلا باختراعات باذن الله تكون قويه جدا تفيدنا وتفيد بلدنا.